بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین. ایاک نعبد و ایاک نستعین، اهدنا الصراط المستقیم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. كذلك الله ربنا. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اللهم هب لنا كمالا غفاء إليك وأنر أبصار قلوبنا بضياء نظرها إليك حتى تخرق أبصار القلوب حجب النور فتسمل إلى معدن العدمة وتسخير أرواحنا معلقة بعز قدسك. اللهم إن كان غدنا أجلي ولم يدنني منك عملي فقد جعلت الإقرار بالذنب إليك وسيلتي. اللهم صل على جميع الأنبياء والمرسلين والأئمة الهداة المهديين وفاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين والملائكة المقربين. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. رب صل على محمد وآل محمد. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. رب صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. رب صل على محمد وآل محمد. يا ولي العافية نسألك العافية، عافية الدين والدنيا والآخرة. صل على محمد وعترته الطاهرين. الله أكبر. بسم الله وبالله والحمد لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.